عشان وقت التسبيح الجميل. اسحاق وسيلفيا ربنا يبارككم اكتر واكتر، اتباركنا بوقت التسبيح. تعالوا ناخد لحظات قدام رب في الصلاة. تعالوا كلنا نرفع قلبنا قدام الرب، نقوله كده: ملناش غيرك يا رب، ملناش غيرك. جايين طالبينك في حياتنا، في بيوتنا، قيادة، بركة، نعمة، حكمة، شفاء للمرضى، تعزية للحزانة، لم شمل للأسر المهدومة والمحطمة. تعالوا نتحد كلنا ونرفع قلبنا. إلهنا بيسمع بيستجيب. المرنم قال له: يا سامع الصلاة إليك يأتي كل بشر. سيدنا الرب بمباركك من كل القلب يا رب، من أجل كل ترنيمة وضعتها في أفواهنا. صلاتي وهتفضل صلاتي باستمرار يا رب. خلي حياة كل واحد فينا ترنيمة يا رب. ما تسمحش إن لحظة من اللحظات تنقطع الترنيمة من أفواهنا، لكن طول وقتنا نسبحك نمجدك، وألسنتنا تبقى مليانة بكلمات الحمد والشكر ليك باستمرار يا رب. بصلي علشان أخويا اسحاق وسيلفيا، حياتهم وبيتهم مزيد من النعمة والبركة. كل وقتنا اللي جاي بين ايديك يا رب، كلمة تتلمس معانا كلنا، كلمة مشبعة لينا كلنا يا رب، كلمة تغير فينا وتاخدنا في نقلة جديدة في علاقتنا بيك. واحنا بنقترب للميدة، خلينا نقترب في استحقاقات الابن يسوع المسيح. ليك كل الإكرام وكل المجد. آمين آمين. في الحقيقة امبارح رنيت على فريد ابني حوالي 4-5 مرات. انتوا عارفين ان هو في امريكا، وكنت برن للامانه علشان اكيد كلكم سامعين عن الحرايق الفظيعه اللي موجوده في كاليفورنيا، وحرايق ما حصلتش من سنين. لما شوفوا الاخبار والصور فعلا مرعبه جدا. فرنيت 4-5 مرات ما ردش. بعت له 4-5 رسائل: حبيبي رد، كلمني، طمني اخبار الحرايق. المهم بعد شويه اتكلمنا، يقول لي: بابا انت قلقان قوي ليه كده؟ قلت له: حبيبي امال نسمع اخبار الحرايق ونشوف الحرايق حاجه مرعبه يعني. فقال لي: بابا خليك فاكر القلق الزياده خطيه. وبعدين قلت له: حبيبي مش قلقان زياده، قلقان يعني لما اب يسمع ان في حرايق والحرايق غالبا قريبه منك. قال: لا، هو القلق الزياده خطيه. هو انت فاكرني مش عارف نبره صوتك وانت بتتكلم؟ وبعدين قال: بابا انت بتؤمن بشفاعه المسيح؟ قلت له: طبعا بؤمن بشفاعه المسيح. قال لي: طب لو تخيلت ان المسيح في الاوضه اللي جنبي راكع بيصلي لي، تقلق عليا؟ بصراحة ما عرفتش ارد عليه. قلت له قال: لا ما قلقش. فقال لي: ده مش في الأوضة اللي جنبية، ده فيا وأنا فيه. بصراحة أفهمني. فقلت أنا هتكلم بعد ما خلصت الحوار معاه. قلت له: فريد أنا هوعظ بكرة عن شفاعة المسيح، فخلوني نتكلم مع بعض النهاردة عن شفاعة المسيح. وأنا بصدق من امبارح قعدت أفكر في الفكرة كتير جدا، فقلت هنتكلم عن الفكرة دي. لكن قلت يا رب كلنا نؤمن إيمان قلبي عميق بشفاعة المسيح، ونمشي في كل لحظة من لحظات حياتنا وإحنا مصدقين إن مش إنسان مهما كان قدره. طبعا الكنيسة مليانة قامات روحية، واخدين بالكم؟ مش إنسان اللي بيشفع فيا، لكن يسوع المسيح بيشفع فيا. وأعتقد ده هيدينا طمأنينة كاملة جدا في كل أيام حياتنا. أنا هبدأ بآيتين بس من فضلكم، صدقوني أنا زي ما قلت لكم أنا بحكي ولازم تاخدوها بصفة دائمة. ده اللي في حياتي بقول. مش عايز أقف أكون بقدم عظة منهجية تقليدية، رغم ان ده مش وحش، لكن أنا عايز أكون طبيعي وبقول اللي حصل بالظبط وبالحرف. فمن امبارح الفكرة أمال شغالة هنا، فقلت أشارككم ببعض الأفكار. فخدوا بالكم أنا هبدأ بآيتين 2، مجرد آيتين خليهم قدامنا. أنا عارف إن كلنا عارفينهم، بس عايزين نكترهم عشان نطلع كده بأفكار تفضل معانا الوقت كله. وانا هحاول يعني اصحح مفهوم الشفاعة اللي سيد. مش بتكلم عن الشفاعة بصفة عامة، لا، في الجزئية دي. لاحظوا عبرانيين 7:25، آية كلنا حافظينها، وانت بتسمعها مني
فكر في كل كلمة وشوف كده، لو كلمة كده خبطت هنا يقول فمن ثم يقدر أن يخلص أيضا إلى التمام. يعني أنا عن نفسي وقفت قدامي كلمة يخلص إلى التمام. إيه المقصود بكلمة إلى التمام؟ ما كان ممكن يكتب إيه فمن ثم يقدر أن يخلص، وده ماشي، لكن كلمة إلى التمام إيه المقصود بيها؟ الذين، خدوا بالكم النص الكلام جميل، يتقدمون به. خدتوا بالكم المعنى؟ يتقدمون به، صدقوني يتقدمون به. انا بقول الكلام مالي هنا، مش عايز انط عليه لكن اقولها لكم في السكه. يتقدمون به دي كلمه هي من لتروجيه العباده القديمه، وكانت بتستخدم عهد قديم وجديد، وكانت بتستخدم في نظام ملكي. يعني ايه نظام ملكي؟ هل ممكن واحد يروح داخل على الملك على طول يقعد معاه؟ هل ممكن واحد يدخل على القائد بتاعه في الجيش يدخل معاه؟ يعني انا فاكر مره وانا في الجيش، مفيش داعي احكي لكم القصه كلها، عارفين دورت مكتب، يعني هدخل للقائد. اللي منكم دخل الجيش يعرف لا يمكن اروح فاتح الباب وداخل له، لا يمكن. او يقول ابعتوا لي العسكري الفلان. ده جه اللي هو المساعد تعليم الكتيبه ودورني مكتب، انا مجرد ماشي هو بيقول لي معتدل مارش لليمين دور قف شمال الى اخره، لغايه لما لقيت. فالراجل ده بيعمل ايه؟ بيدخلني لمين؟ للقائد. مين اللي هيدخلني للاب؟ واخدين بالك؟ شوف هنا يقول ايه؟ يتقدمون به، به الى الله اذ هو حي في كل حين. شوفوا الجمال بتاع النقطه. إذا يخلص إيه؟ إلى التمام. مين الذين يتقدمون به إلى الله؟ هو حي في كل حين ليشفع فيهم. يعني ما بينامش ولا لحظة، لازم نبقى واخدين بالنا. يعني عينه علينا كل لحظة، يعني بيشفع فينا كل ثانية. شوفوا كل ثانية، كل ثانية. طيب أجي للآية الثانية، الآية الثانية كلكم حافظينها برضه بس ركزوا معايا فيها. يا أولادي أكتب إليكم هذا لكي لا تخطئوا. طب وبعدين؟ إن أخطأ أحد لينا إيه؟ شفيع. شفيع عند الآب يسوع المسيح. وضاف كلمة إيه؟ البار. خدوا بالكم دي مش إضافة، ده في مغزى. ليه بيقول يسوع المسيح البار هو الشفيع لينا؟ وبعدين يكمل وهو كفارة لخطايانا، ليس لخطايانا فقط بل لإيه؟ خطايا كل العالم. شوفوا كل العالم، عشان امشي في الموضوع بتاعي في الوقت المطلوب مني. في ناس بتخلط ما بين الوساطة وشفاعة. انا عايزكم تركزوا معايا في دي. الوساطة، هل الوساطة هي الشفاعة؟ لا، حتى بحسب اللغة اليونانية الوساطة شيء والشفاعة شيء تاني. عشان اوضح الصورة اكتر هاتيلنا الآية اللي جاية بعد دي. بصوا الآية دي كلنا حافظينها. الآية دي بتتكلم عن الوساطة مش الشفاعة، وهنقول إيه الفرق بين الوساطة وبين الشفاعة. يقول لأنه يوجد إله واحد، تمام؟ ولأنه إله واحد مفيش 100 وسيط، هو إيه؟ وسيط واحد، لأنه إله واحد، وسيط واحد بين الله ومين؟ والناس. خدوا بالكم بس، الشفاعة بين الله ومين؟ المؤمنين. المؤمنين. الوساطة بين الله والناس. فالوسيط الوحيد بين الله والناس يسوع المسيح. واخدين بالكم؟ طب ايه دور الوسيط؟ يعني عايز يقول في دي وهنكملها بعد شويه، ايه دور يسوع كوسيط من اجل الناس؟ من اجل الناس ببساطه يعني ما فيش حد هيدخل في علاقه مصالحه مع الاب الا بيسوع. ما فيش حد. لما تقروا افسس يقول احنا كنا بعيدين لكن صرنا ايه؟ قريبين. بايه؟ بيسوع. كنا في حالة عداوة اصبحنا في مصالحة. مين صالحنا؟ يسوع. فيسوع هو اللي بيصالحنا، هو اللي بيقربنا. الوساطة دي مرة واحدة، واخدين بالكم؟ يعني بيصالحني، يقربني، اصبح ابن. خلاص دوره بعد كده، بعد ما اصبح ابن، شفيع ليا طول رحلة عمري. واخدين بالكم؟ فالوساطة مرة واحدة، لحظة قبولي الرب يسوع مخلص شخصي. الشفاعة طول عمري هو بيشفع فيا طول العمر.
الوساطة مش بس إن بيخلينا قريبين ويصالحنا، لكن لولا وساطة المسيح. وساطة المسيح هي إنجاز التعبير اللي بتحجب غضب الله عن شر العالم. هاتيلي بعد كده، أنا كتبت دي في جمل. بصوا الجمل دي، قلت لولا وساطة المسيح لأهلك الأشرار هلاكا تاما. إيه اللي مخلي الله ساكت على خطايا البشرية؟ اديكم شايفين الحاد وفجور وزنا وكل انواع البلاوي. ايه اللي مخلي الله ساكت؟ وساطة يسوع. وانا كتبت كده الجملة دي، كفاية كفارة المسيح هي اللي بتحجز غضب الله الآن. لكن غضب الله هينزل امتى؟ في يوم الغضب، في يوم للغضب جاي. لكن ليه؟ شوف، لكنه يتأنى علينا. هو لا يشاء ان يهلك اناس، لكن عايز ان الجميع يقبل الى توبة. فاقول تاني، الوساطة ان البعيد بيخليه قريب. الوساطة ان اللي في عداوة بيصالحني مع الآب، وبعدين يقوم بدور الشفيع ليا طول عمري وطول رحلة حياتي. انقل على الشفاعة عشان امر بسرعة. لما اجي اقول امال ايه الشفاعة لينا احنا؟ انه بيشفع فينا. ارجوكوا بقى احظوا دي. تعبت انا عن نفسي من كتر المنابر اللي اسمع منها، وكأن يسوع قاعد يشفع فينا. يعني ايه؟ يبرر اخطائنا. يعني لو انا غلطت، يجي يسوع واقف قدام الاب يقول له ايه؟ معلش عشان خاطري، ده ما كانش يقصد. واخدين بالكم؟ او انا غلطت يقول له ايه؟ معلش دي زله وهتعدي، معلش ده اصل ابنه كان تعبان فما خدش باله، معلش ده مد ايده علشان كذا. تفتكروا؟ صدقوني ياما سمعت التصور ده، وهو تصور مغلوط تماما عن الله الآب وعن المسيح. لما يبقى المسيح قاعد كل شغلته يبرر في أخطائنا. واحد عمل غلطة يقول له لا عشان خاطري وسيبه المرة دي وما تعملش كذا. تصور خاطئ تماما. يسوع مش موجود يشفع فينا بمعنى يبرر أخطائنا أبدا أبدا. لو قلت يبرر أخطائنا، كأن موقف الآب غير موقف الابن، هم واحد، مفيش موقف مختلف عن موقف أبدا. يعني ياما كتير برضو ناس توعظ من على المنابر الله الآب كان غاضب على بشرية، جه المسيح هو اللي بيحب البشرية. كلام فاضي، غلط. لما نقرأ يوحنا 3:16 الآية اللي كلنا حافظينها، هكذا أحب مين؟ الله حتى بذل ابنه الوحيد. الموقف واحد، مش واحد غاضب والتاني بيحب. واخدين بالكم؟ فبنصور الله الاب زعلان وهو واقف يبرر اخطائنا عشان ما يعاقبناش ابدا. اوريكم بقى، انا جبت الايه دي عشان تشوفوا قرينتها، بس قرينتها ان يسوع شفيع مش بمعنى يبرر اخطائنا. خدوا بالكم، شفاعة المسيح ليست كلام. اسمعوا الجملة دي كويس، شفاعة المسيح ليست كلام. يعني مش قاعد يقول له ايه، عزت ما كانش يقصد، عصمت اصله كان مضغوط في اليوم ده فعمل كده، فلان ده اصله حصل. لا، شفاعة المسيح بناء على كفارته الكاملة، فالآب بيشوفنا فيه. فاحنا طول 24 ساعة محميين في شفاعة المسيح، مش مجرد كلام عنا، لكن الآب بيشوفنا فين؟ في المسيح. واخدين بالكم؟ بيشوفني متغطي ومستور بدم المسيح. فالشفاعة مش كلام، لكن أنا في المسيح. فبصوا هنا يقول إيه؟ شوفوا الموقف عشان نعرف الشفاعة. أول ما يبدأ يقول لهم يا أولادي، شوفوا بيكتب لهم إيه؟ أنتوا أولادي أكتب إليكم هذا ليه؟ لكي لا تخطئوا. أنا شهوة قلبي إن محدش يغلط. تعالوا النهاردة قبل المايدة وفي يومنا نقول يا رب، واحنا شهوة قلوبنا أن لا نخطئ، وباسم الرب يسوع واتكالا عليك لن نخطئ، وانت تحفظنا. اكتب ليكم هذا لكي لا تخطئوا. ان اخطأ احد، واخدين؟ وارد، شيء طبيعي. ان اخطأ احد، شوفوا يقول ايه؟ لنا شفيع عند الآب، يسوع المسيح البار. ليه ضاف البار؟ اللي بيلبسنا بره. واخدين بالكم؟ البار بمعنى كمان العادل، اللي الحق اتاخد من المسيح فمش هيتاخد مرة تانية. فيسوع المسيح البار
لبسنا بره وكسانا بره، والآب بيشوفنا فيه، وهو مش كفارة بس الخطايا لكن لكل العالم. قعدت أبص على قرينة الأصحاح ده، أوريكم في قرينة الأصحاح ده. شوفوا إن بقول لكم مش حاططها عشان نغلط، حاطط 3 آيات. ده يوحنا الأولى أصحاح 2. ابقى ارجعوا في البيت وقروهم. هاتين اللي بعد كده، بصوا آية 4. شوفوا آية 4 يقول مين الرسول يوحنا وبيتكلم عن شفاعة المسيح. من قال قد عرفته وهو لا يحفظ وصاياه فهو ايه؟ كاذب. كأن بيقولوا، وطبعا كلكم عارفين يحفظ وصاياه يعني ايه؟ مش مجرد حفظ غيبي، يعني يعيش الوصية، يعيش الوصية. فبيطالبنا محط شفاعة المسيح عشان ناخدها رخصة للخطأ او التساهل مع الخطية. ومنين ما الواحد يقع يقول لي مالينا شفيع؟ لا ابدا، ده مطلوب منا عارفين نتغير الى تلك الصورة من مجد لمجد، نكبر كل يوم في الايمان. فهنا بيقول يا جماعة اذا كنتوا بتقولوا فعلا انك عرفتوا، احفظ وصاياه، احفظوا. واللي يحفظ وصاياه صدقوني لا يخطئ. يحفظ وصاياه يعني الكلمة دي ساكنة هنا ساكنة هنا، شكلت سلوكي وافكاري. بصوا الآية اللي بعديها، الآية اللي بعديها آية 6. شوفوا لهم ايه. كل آية منهم أنا جبت ال3 آيات دول لأن كل واحدة منهم دي عظة لوحديها. بتبدأ بجملة من قال، من قال. فالتانية يقول ايه؟ من قال أنه ثابت فيه. شوفوا يقول ايه؟ شوفوا المستوى اللي بيطالبنا فيه. ما حطش الشفاعة، أقول تاني، رخصة للخطأ والتساهل مع الخطية. اللي يقول إنه ثابت فيه ينبغي، ده نفسي ناخده قرار النهارده، أنه كما سلك ذاك هكذا يسلك هو أيضا. تيجي نقول له النهارده يا رب عايزين نتعهد نسلك كما سلكت أنت في حياتك، علاقاتك، كل أفكارك. بصوا الآية اللي بعديها، من قال. أنا بقول لكم ال3 آيات قعدت مذهول من أصحاح 2 لكل همال يبدأها بمن قال. من قال إنه في النور وهو يبغض أخاه فهو إلى الآن في الظلمة وفي ظلمة يسلك. وبيتكلم عن السلوك في النور. يلي بتقول أنا في النور، هل بتكره حد؟ متخاصم مع حد؟ ما ينفعش. ده مستوى عالي. خلوني أجي أكمل للشفاعة. إيه شفاعة المسيح بصورة تانية عشان أشرحها في 4 جمل، مش هطول فيها كتير. كتبت كده هدف شفاعة المؤمنين. أنا بقول تاني، مش واقف يبرر أخطائنا قدام الآب أبدا. ده لو بيبرر أخطائنا هنعيش في تسيب. فيقول له ده عشان خاطري وغيره. أول حاجة حفظ شفاعة المسيح. صدقوني لو هاخدها من أصل اللغة، هقول لكم الجملة دي خلوها هنا وتكمل مع الشرح. هي أصلا الشفاعة معناها المقاول المتعهد. عارفين المقاول المتعهد؟ يعني ايه المقاول المتعهد؟ دي جملة غريبة. يعني جبنا مقاول هيبني لنا المبنى، واخدين بالكم؟ المقاول ده بيعمل تعهد ان يسلمنا المبنى كامل، واخدين بالكم؟ يسوع شفيعي يعني هو بيتعهد مشروع خلاصي. ممكن نحفظ الجملة دي؟ يسوع شفيعي يعني بيتعهد مشروع خلاصي. من لحظة ما قبلته مخلص شخصي هو تعهدني كمشروع لغاية لما اوصل عنده، واخدين بالكم؟ هو تعهد المشروع، هو خدني مشروع. فشوفوا حفظ المؤمنين دوره كشفيع. إذا سقطوا عارفين نبقى إيه؟ لو وقعت في الخطية بشفاعة المسيح أنا في حالة القبول أمام الله. كفاية كفرته عني يخليني أبقى ابن رغم إني سقطت. طب أنا سقطت في الخطية، أنا ابن ولا مش ابن؟ طب على أي أساس أنا ابن؟ كمال وكفاية كفرته، شفاعته عني، البنوة ما تتسحبش مني. أما كل الذين قبلوه أعطاهم سلطان أن يصيروا أولاد. عارف ابنك يغلط ويعمل أشنع غلطة، لكن في النهاية هو إيه؟ ابنك ومسؤول منك. فعارفين شفيعي هو تعهدني كمشروع خلاص. أنا ابنه، في سقطتي هو بيحفظ مكانتي كرامتي.
انا ابن، قيمتي ومكانتي موجوده. 2 عشان امر بسرعه، ايقاظ ضمائرنا احنا، دي شفاعته يصحي ضمائرنا عشان ندرك فداحة الثمن اللي دفعه على الصليب من اجلنا، عشان ندرك قد ايه الخطيه بتشوه في صوره الله فينا، وقد ايه الخطيه بتشوه في نفسياتنا. فيقظ ضمائرنا هو كده كشفيع المقاول اللي تعهدني كمشروع، مشروع خلاص، يروح مصحي ضميري يقول لي ما تعرفش انا عملت ايه علشانك؟ الثمن اللي اتدفع فيك على الصليب، الخطيه بتعمل فيك ايه؟ هو دوره الشفاعي من اجلي. 3 عشان امر بسرعه، ان لم نسمع لصوته هو بيصحي ضمائرنا، يعمل ايه؟ ده جزء من شفاعته، شايفين يقول ايه؟ نؤدب من الرب لكي لا ندان مع العالم. صدقوني المؤمن الحقيقي يقول له اشكرك لاجل كل تأديب تسمح بيه، كل تأديب لا يرى انه للفرح. مش دي كلمات كاتب العبرانيين؟ في التأديب في وقته مؤلم صعب، اما اخيرا يعطي الذين يتدربون به ثمر بر للسلام. شوفوا الايه اللي جايه، خدتها ما جبتش الجزء كله. لان الذي يحبه الرب يعمل ايه؟ يؤدبه، يجلد كل ابن يقبله. اي ابن لا يؤدبه ابوه؟ شوفوا الجمله الاخيره اللي انا جبتها، ان كنتم بلا تأديب فانتم ايه؟ نغول. يعني ايه نغول؟ ابناء غير شرعيين. هل انا لو ابن الجيران غلط اروح أأدبه؟ ما اقدرش. ولا ليه حق؟ ما اقدرش. لكن انا بأدب مين؟ ابني. فلانه اب في مرات كتيره بيمد عصا التأديب، ويوم ما يمد عصا التأديب ليه؟ علشان يقومني. عصاك وعكازك هما يعزيانني. طيب اجي اخد 4 لان اجي الكام نص كده اقف قدامهم. اعادتنا بشفاعته بيعيدنا الى الشركه مع الاب، يعيدنا للشركه. فبيخلي مقامي كابن كما هو، يصحي ضميري ان ما سمعتش يمد عصا التأديب لغايه لما يرجعني للشركه. افضل في الشركه، يرد نفسي، يهديني الى سبل البر من اجل اسمه. وانا قاعد ادرس عن شفاعة المسيح في الرسالة الى العبرانيين، برضو دي تعتبروها عظة كاملة لوحديها، ممكن نبقى ناخدها في مرة، بس هقول لقيت عن دوره كرئيس كهنة، شفيع ووسيط لينا. واخدين بالكم؟ كتب 3 مرات يقدر. اقول تاني، في ضوء دوره كرئيس كهنة شفيع ووسيط عنا، كتب 3 مرات يقدر. هجيب لكم ال3 مرات، يعني عايزكم تتلذذوا بيهم بالروعة وتشوفوا دوره كشفيع، وده يدينا طمأنينة ولا لا؟ هاتي لي بعد كده، بصوا كده، دي اللي انا قلتها. هاتي لي بعد كده اول آية عبرانيين 2. لاحظوهم يا رب يخليكم كل كلمة لانها جميلة جدا. 3 مرات كاتب العبرانيين يقول عن شفيعنا المسيح ورئيس كهنتنا انه يقدر. شوفوا يقدر يعمل ايه. هنا يقول من ثم كان ينبغي ان يشبه اخوته في كل شيء لكي يكون رحيما رئيس كهنة امينا. شايفين؟ يشبه اخوته في كل شيء. واخدين بالكم؟ المهم نيجي الآية 18، لأنه فيما هو قد تألم مجربا. واخدين بالكم؟ فيما هو قد تألم مجربا يقدر. الفعل اليوناني يقدر هي قدرة غير عادية، هي قدرة بلا حدود. يقدر ان يعمل ايه؟ الفعل يعين، يعني يسند، يعني يرفع، يعني يشجع، يعني يؤازر، يعني يتحد، يعين المجربين. لاحظوا الفعلين. ابونا متى المسكين يقول ايه؟ لاحظوا الكلمتين، مجرب والمجربين. مجرب والمجربين. في آية تانية وهبجي لها بعد شوية، بس هنخلي دي قدامنا، يقول إن مجرب في كل شيء مثلنا. فاكرين؟ مجرب في كل شيء. هنا يقول مجربا. عارفين مجرب في إيه؟ في كل شيء ما عدا الخطية. يعني لما نقول اختبر الظلم،
ايه رأيكم؟ اختبر الظلم ولا لا؟ اختبر الغدر والخيانة؟ يهوذا عمل فيه ايه؟ بطرس عمل ايه؟ اختبر مؤامرات تحاج ضده؟ نعم. اختبر الجوع، اختبر العطش، اختبر كل الظروف الطبيعية؟ نعم. فيما هو قد تألم مجربا يقدر. عايز اقول لحضراتكم والكل اللي بيشوفنا، لو مظلوم، لو مضغوط، لو مريض، لو جعان، لو بردان، هو بيحس بينا. مش بس يحس، يقدر ان يعين. ابونا متى المسكين لما يقول مجربا ومجربين، يقول لو لاحظتوا اصل الفعل اليوناني مجرب جايه في الماضي البسيط عن المسيح، واخدين بالكم؟ اما المجربين هي مضارع مستمر، فاحنا ايه؟ مجربين. اوعى تفكر التجربه اللي فيها، بس ما تزعلوش مني، ان دي اخر تجربه. احنا مجربين، بنطلع من تجربه ندخل في تجربه، نطلع من تجربه ندخل في تجربه. هي الدنيا كده، الدنيا الحياه كده. لكن نشكر ربنا، هو بيعيننا وقت الازمات والتجارب، معانا في كل ثانيه. شايفين كده؟ يقدر. ده اول فعل جه عنه كرئيس كهنه في العبرانيين 2، يقدر ان يعين المجربين. الايه اللي بعديهم، بصوا الايه اللي بعديها ايه 15، لان ليس لنا رئيس كهنه غير قادر. هو هنا عمل ايه؟ نفي النفي اثبات. ليس لنا رئيس كهنه غير قادر، اي قادر قدره غير محدوده، قدره غير محدوده انه يعمل ايه؟ يرثي لضعفاتنا. عبرانيين 2 يعين المجربين، دي يرثي امام يسوع. ان الفعل اليوناني يرثي. عارفين شعر الرثاء بتاع زمان؟ ان مجرد واحد يكتب قصيده، ما اسهلها، اكتب قصيده واعمل رثاء. او واحد يروح يعز التاني حاطط ايده على خده وقاعد عمال يولول ولا يبكي ولا يعمل. مش ده الرثاء بتاع البشر؟ يسوع عندما يرثي هي معناها بيتوحد بينا، بيتوحد بينا. ومش بس بيتوحد، عارفين لما يقول كنت جائعا، كنت مريضا، كنت مسجونا زرتمون. امتى كنت مريض وجعان وعريان؟ في ابني المريض، في ابني العريان، في ابني المسجون. ده انا متوحد بيهم، ده انا متوحد. يعني في ازماتنا المفروض لو هتكلم لاهوتيا ما ينفعش نقول انه مش حاسس بينا، ده هو فيا وانا فيه. ما ينفعش اقول مش سامعني، بقول تاني ده هو فيا وانا فيه. ده انا منقوش على كفه. يعني ده مكتوب فيما هو قد تألم مجربا يقدر. يقدر، بقول تاني، هنا يقول كده يرثي لضعفاتنا، مجرب في كل شيء. اوعى تنسوا، بقول تاني، جرب الخيانة والظلم والجوع والعطش وكل الوان التجارب. فيجي يقول ايه؟ فلنتقدم بثقة امام يسوع. بقول تاني، كلمة بثقة ترجمتها الحقيقية بجراءة. ودي زي افسس اصحاح 3 آية 12، به لنا جراءة وقدوم. بمين؟ بالمسيح. لينا جراءة. ليه؟ لأننا أولاده. أنا قلت لكم وأنا داخل القائد بتاع الكتيبة، مين يدخلني؟ يدخلني المسؤول عن العمليات في الكتيبة، هو اللي يدخلني. لكن لو جه ابن قائد الكتيبة يدخل على طول. ويدخل ايه؟ بجراءة. بجراءة، على رأي ابونا متى المسكين، بعين مفتوحة، لأنه ابن على طول. فهنا يقول فلنتقدم بثقة. ثقة مالية القلب. ثقة مش هنا معناها إيمان خالص. ثقة ده أنا ابنه وده أبويا اللي جوه، أفتح الباب وأدخل على طول. زي أي حد فينا، ابنك بيعمل إيه؟ بيجي يشدك من دومك، مش كده ولا إيه؟ مش شفتوا القسيس جوهر ومرة بيوعظ هنا ابنه جاي يسحبه من البنطلون؟ عادي، ابنه مش هياخد واسطة. نتقدم بثقة إلى عرش النعمة. عرش النعمة اللي هو إيه؟ الأقداس. الأقداس لكي ننال. خدوا بالكم، ناس تقرا الآية دي فاكرة 3 حاجات دول مترادفات، مش مترادفات. لما ندخل بجراءة بثقة نجد وننال إيه؟ رحمة، نعمة، عونا في حينه. بأمانة كده. أولا كلمة رحمة يعني غفران. فلما تبقى في سهوة خطية، أول ما أتقدم يديني الغفران، يغسلني، يطهرني. طب كلمة نعمة هنا في أصلها معناها إيه؟ يعني أنال حالة القبول والرضا. النعمة هنا فيبقى خلاص اداني رحمة
رفع عني عقاب كنت أستحقه، غسلني وطهرني، وبعدين لقيت رضا قبول لأن شايفني في المسيح. وبعدين يقول عونا في حينه. كلمة عونا في حينه هي مؤازرة أو سندة في لحظة الاحتياج وبأقصى سرعة. فاكرين صورة الفعل كده عونا؟ هو صورة مش بنشوف مرات لما واحد يبقى هيغرق وبعدين واحد ينط عشان ينقذه، اللي بينط ده بيعمل ايه؟ بأقصى سرعة يرمي نفسه على طول. فهي دي الفعل كده، نجد عونا في حينه. أجل الآية الثالثة علشان أخلص. شوفوا الآية الثالثة، عبرانيين 7:25 أختم بيها. فمن ثم يقدر أن يخلص. يخلص إيه؟ أهو جملة إلى التمام زي ما قلت لكم. شفيع يعني مقاول متعهد، مشروع خاصي. يخلص إلى التمام، اللي يفهم الكلمة في أصلها ومعناها هي مراحل الخلاص الثلاثة: التبرير والتقديس والتمجيد. الخلاص من دين الخطية، الخلاص من سلطة الخطية، الخلاص من جسد الخطية. فلما يقول يقدر أن يخلص إلى التمام يعني بيقوم بالخلاص في كل مراحله الثلاثة. الذين يتقدمون به إلى الله، هو حي في كل حين يشفع فيهم. أقول تاني، مش يشفع بالكلام، إحنا فيه، إحنا في المسيح. الآب شايفنا في المسيح، فمش شايف عزت بضعفاته بأخطائه بسهواته بحماقاته في مرات، لكن شايفني متغطي ومستور بدم المسيح. أقول تاني، خلوا الآية دي قدامنا. تعالوا النهارده وناخد الآية كده، فلنتقدم بثقة إلى عرش النعمة. أتمنى إن كلنا واللي بيسمعنا اللي بيشوفنا على الفيس وغيره نيجي نتقدم بثقة بجراءة بشجاعة، ونطرح كل همومنا وكل أوجاعنا وكل خطايانا ونطلب. وبيقول كده هناخد رحمة نعمة عونا في حينه. أنا نفسي ناخد ترنيمة ونصلي قبل المايدة.